C'est une viande de volaille, c'est des cuisses de poulet. Ça se prépare au four, en champignons. C'est un plat du jour. Nous, à chaque fois, on change le plat du jour. D'accord. Voilà, c'est يعني كل يوم عندكم un plat. هذا المنيو تاع اليوم. C'est la clientèle qui va demander. صح، oui. La clientèle, حنا نتبعوا على حسب la clientèle. D'accord. واش يدومونديو حنا on va le faire. الله يبارك. Ah, c'est ça. والله حتى المطبخ يعني نظيف، يعني واحد يهضر الحقيقه، واحد يهضر الحقيقه. Surtout la propreté نسهروا عليها. وزيد نعطيك ال cahier هذاك تاع نسهروا عليها بزاف. وزيد دخلهم شوف. واه، c'est normal، oui، c'est normal. شوف لنا الشراب يهضروا. واه، وحتى احنا نكتبوا، لازم حتى احنا وحنا ال courage تاعنا كي يجيو الناس هكا visitation يعاود يونتاج، نحن دائما نخدموا mieux. نيشان، oui. On espère toujours du bien pour la ولاية. وزيد الشاف تاعك غير يضحك يعني كي يقدم لك حاجة جديدة في يطبخها، يعني يحلك، يزيد يحلك l'appétit، يزيد يحلك l'appétit. والله ça fait plaisir. شكرا، بارك الله فيكم، شكرا.